سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
ومن شر غاشق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات ومن شر نفاثات نفاثات في العقد العقد ومن شر ومن شر حاسد إذا حسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم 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 سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى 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 الله أكبر الله أكبر التيات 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 التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى وعلى عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله وأشهد أن إلا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله درود شريف درود شريف اللهم صل على اللهم صل على محمد محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت كما صليت وعلى على وعلى على إبراهيم على إبراهيم وعلى إبراهيم وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حميد مجيد اللهم اللهم بارك على محمد محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دعاء معصولة اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا क्या है वला يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني
ها إنك إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم الصلاة स्वाद है क्या ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله